Spectateur.net معنا سي قيس. ملعب طيب ناري حله جديده، اللوحات الالكترونية والبنك الاحتياط، يعني برشا خدمة خدمتها السوسيوس. والله جمعه كاملة نخدموا، ان شاء الله تشوفوا ال résultat اليوم هكا حاجة ان شاء الله تعمل كيف، و c'est une occasion باش تشوف العباد اللي سوسيوس راهي تعمل برشا حوايج باهين باش نجموا يزيدوا يدخلوا، خاطر 4000 nombre شوية، donc ندعيو العباد باش نجموا يزيدوا السوسيوس de telle manière نوليو 10000 و20000 ونعملوا حوايج كيف الناس برشا. باش نعاودوا نتلاقاو ان شاء الله يوم السبت المقابلة هذه، السبت اعاده فتح ملعب طيب المهيري، ان شاء الله تكون ان شاء الله بالخير والبركة على نادي صفاقس. تو في بعض الاصلاحات الجزئية هذه اللي صارت في طيب المهيري، في انتظار ان شاء الله ان صفاقس يكون عندها بالجد ستاد، يكون عندها بلاصة اللي نجموا نبيعوا فيها تذاكر، مش هاي الارواح باش تطيح على 4 تذاكر باش نبيعوها بالمزية. ولو النادي الصفاقسي اليوم انا 10000 تذكره تسموا فيها وناس، اكيد ان اليوم كان ثم 50 و60 و80 الف تذكره، اكيد ان كنا نجموا نعملوا. على كل حال احنا اليوم موضوعنا اساسا هو السوسيوس. السوسيوس هذه اللي مشكورين وخيال ان الحقيقة راهو في السوسيوس ما عملت كان عمل نتاع متابعه توا 4 ولا 5 سنين. بارك الله الجدعان هذوما هما اللي يخدموا ليل ونهار وفي تونس وفي صفاقس وفي الثنية وفي ال contact وفي المصايب الكل، باش الحمد لله احنا خلطنا توا 4000 socios اللي هو عدد مازال ضئيل بالنسبة للجمعية كيما نادي صفاقسي. وان شاء الله مرة اخرى انا دعوه لاحباء نادي صفاقسي باش نقول لهم راهو الجد يحب النادي الصفاقسي لابد ان يكون socios. راهو بالعربي sans engager les socios اليوم باعتباري الرئيس، هذا ça engage ma personne. انا بالنسبة لي اللي ماهوش socios ماهوش صفاقسي وماهوش CSS، لان ما ثماش انسان ما ينجمش يدفع 5 ولا 10 ولا 20 الف فرنك في الشهر للنادي الرياضي الصفاقسي. ولهذا ان شاء الله احنا الهدف نتاعنا ان يكونوا عندنا 3 socios entreprise ويكونوا عندنا 10000 socios adhérents personnes physiques، يعني احباء النادي الرياضي الصفاقسي، ونعرف اللي موجودين. والدليل على ذلك اليوم التهافت على التذاكر. وانتم شفتوا معناها السوسيوس العمل الكبير اللي فيها 3 4 سنين قامت به من انجازات ومن منشآت، واخرها هذوما les panneaux، les panneaux هذوما اللي الان اصبح ثابت، واكيد باذن الله تعالى ان العام الجاي ماشي يعطيو اضافه في المداخيل للنادي الرياضي الصفاقسي بمليار ونص. معناها العام الجاي النادي الرياضي الصفاقسي يوليو les sponsors نتاعو مداخيل النادي الرياضي الصفاقسي من الاشهار 3 مليارات على الاقل. ولهذا احنا وقت تصير مشاريع كيما هذه للنادي الصفاقسي مجبور محب النادي الصفاقسي انه يجي وينضم للهيكل هذا. حبيت نقول للخيال هذوما اللي خدموا شكرا جزيلا، بارك الله فيكم. ما نعمليش باش نسميهم على خاطر هما تبارك الله 10 ولا 15 رقبة، اما بارك الله فيهم بالمجد معناها على العمل والمجهود الكبير اللي قاموا به واللي مواصلين يقوموا به بصفة منتظمة ودوريه وكل اسبوع باش النادي الصفاقسي يكون عنده مثل هذه المنشآت. ومازال راه المشاريع انا نتبع معاهم ونشوف المشاريع المستقبلية المبرمج انجازها. معناها مشاريع خير من المشروع نتاع ال panneau LED هذا اللي موجود وموضوع اليوم. على كل حال انا مانيش باش نطول عليكم باش ما تقولوش او الزحاف استانس بالسياسة ولا يتكلم برشا. انا تفضلوا اشربوا معنا حاجة وبارك الله فيكم الاعلاميين اللي انتم الحقيقة قمتوا بدور كبير وجبار باش نجمنا نتمكنوا ان نخلطوا déjà ال 4000 socios اليوم. معناها مجهودكم انتم الاعلاميين راهو مجهود كبير برشا، وان شاء الله تواصلوا تعينوا النادي الرياضي الصفاقسي نحو دعوه الناس للالتحاق بالسوسيوس. وشكرا، وان شاء الله اليوم مربوحه. بارك الله. على موقع صفاقسية.net معنا السي سلاح رئيس هيكل سوسيوس. خدمة كبيرة في ملعب الطيب المهيري، اللوحات الاستشارية، بنك الاحتياط بدل، يعني في خدمة كبيرة خدمتها السوسيوس. اكيد السوسيوس من جملة انجازاتها هذوما اللوحات الاشهاريه les panneaux LED، وكما قلت معناها les bancs وكذا. الحمد لله معناها اللي ثم هيكل كما هذا في صلب النادي الرياضي الصفاقسي ان شاء الله باش يطور بصفة كبيرة مداخيل وموارد الاشهار في النادي الصفاقسي. اعتقد ان les panneaux هذوما ينجموا يزيدوا في مداخيل النادي الصفاقسي حوالي 1.5 مليار في العام، وهذا هام. ان شاء الله الناس معناها تعيننا شوية، معناها faut que les gens viennent adhérer au socios parce que معناها هيكل هام وهام للغاية، والانخراط في السوسيوس معناها من شأنه انه يزيد يكبر النادي الصفاقسي، والنادي الصفاقسي كبير بطبيعته، لكن اكيد هو في حاجة الى احباه باش ان شاء الله ينخرطوا في السوسيوس وفي السوسيوس entreprise لتنميه الموارد اللي ان شاء الله نعملوا بها انجازات كما ال panneaux LED هذوما. نجم تو تحكينا على اللمة هذه بتاع العائلة المصغرة للسوسيوس. لا هو السوسيوس معناها في اجتماع مفتوح، طبعا الناس بارك الله فيهم معناها الاولاد هذوما اللي خدموا معناها عندهم 5 و 6 سنين، معناها في اجتماع مفتوح يجتمعوا مرة مرتين في الاسبوع. اليوم فرصة بمناسبة معناها وضع اللوحات الاشهاريه هذه ومناسبة المقابلة نتاع اليوم ان شاء الله ربي ينصرنا ونربحوها، معناها قلنا نعملوا une petite réception خاصة باش نشكروا الخيان اللي يخدموا في بلديه صفاقس اللي عملوا معنا مجهود كبير يكثر خيرهم، وباش نشكروا كذلك السادة الصحفيين لانهم الدعم نتاعهم كان كبير باش اليوم فتنا ل 4000 socios في النادي الرياضي الصفاقسي. ليش انت تقول لنا على البرامج المستقبلية لهيكل السوسيوس؟ لا خلي انا ما هو تو ثم ديمقراطية موضوعه في البلاد، ثم اجتماع مكتب بداية شهر افريل اللي باش نخليو فيه كالعادة معناها برامج الاستثمار بالنسبة للعام الجاي. وقتها نعطيكم بال détail، ما عادش هذيك الامكانية نتاع الديكتاتوريه نتاع.